تحب تكسر صيامك على ايه يا بابا؟ ده استغفر الله العظيم يا رب، اللهم اني صايم. هات يا ابني ميه. وهو يوم مش فايت، افتح يا ابني الباب لما نشوف مين. ده الحاج جعفر يا بابا. جعفر مين؟ ايه ده؟ جعفر العمدة؟ مش ده يا ابني بيجي الساعة 9؟ ايه اللي جايبه دلوقتي؟ يا بابا ركز معايا شويه، ده الحاج جعفر جارنا. ايه اللي جايبه دلوقتي ده؟ طب قول له جاي. منور يا حاج جعفر، تعالى اتفضل. والله يا غالي مش وقته، اتفضل دلوقتي، انا عايزك في موضوع مهم. طب ادخل افطر معايا ونشوف موضوعك ده. ما ينفعش نقف نتكلم من على الباب كده. يا رب يا ساتر. مالك يا عم جعفر، بتدور على ايه؟ والله يا ابني انا الريموت بتاعي مش لاقيه، عشان انا كنت عايز اجيب حلقة الكبير ومش لاقيه، قلت اجي ادور عليه هنا. بابا انت لسه ما كسرت صيامك. صح. خد الكوبايه دي اكسرها عليه. كل ده عشان ريموت تلفزيون؟ ما جاتش فيا على فكرة.